ازيكم عاملين ايه؟ ومعاكم حلقه جديده من برنامج 3 بونت. انا جادد جدا. يعني ايه بقى؟ إيه يعني دول بكده يعني تعادل خنيق ما تفهمش. طبعا بتكلم عن ماتش الاهلي وبنك الاهلي. يعني حتى تعادل انت مش عارف تلوم مين، تلوم المدرب ولا الاداره ولا اللعيبه ولا تلوم الشناوي ولا هاني. مش عارف انت، يعني انت مش عارف تلوم مين. ماتش قمه الرضاءه في الشوط الاول، ما عملتش هجمه، ما عملتش حاجه. يعني حتى الاحصائيات اللي كانت كانت بتدل على ان انت دخان كتير من غير كفته، عامل نوش كتير، 90 هجمه 3 خطر. البنك الاهلي عامل هجمتين 5 منهم خطر. انت فعلا دخان كتير، كفته قليل. الشناوي للمره 2 مليون و900 تفاصيل ايده ما بيصدش. هو يا جماعه، هو خلاص كده. هل هو الناس جبراه على تروب ولا في؟ يعني انا برضو والله الواحد مش عارف في. يعني الشناوي خلاص احنا الحلوه القعده. مش عارف. الشناوي والله الواحد خلاص حاسس ان هو يعني كتر الكلام بقى لازج عليه. يعني انت حاسس انت بقيت لزوجه كده خلاص. جزعت قرف وجزعت كل حاجه. يعني هنيجي لعيب تمام. بس يعني برضه مش قادر اقول كفايه على الشناوي. يعني لا، لازم ياخد يعني تلقيح كلام اكتر من كده الصراحه. يعني عشان هو شخص يستاهل. هو جابر نفسه وحشر نفسه في كل حاجه. شخص مؤذي. المدرب انا قلت ان انا مش هديله التراست زي الفيديو اللي فات الا لما يعمل كذا كذا بطوله 3 ورا بعض، يطلع نهائي كاس عالم، يعني حاجه اقدر اديله فيها تراست. لكن خلاص الباقي حصل. اللي اخد 2 دوري ورا بعض، دوري ابطال افريقيا ورا بعض حصل. اللي اخد 10 دوري مصري ورا بعض حصل. اللي جاب السداسيه حصل. كل حاجه يعني، ولا خماسيه حصل. كل حاجه الدنيا عندنا فيها تمام الا الحته تحطيم الارقام. طول ما هو في المستوى ده بالنسبه لي عادي. لازم يحطم رقم موجود عندنا عشان اقدر اقول والله تمام موسيماني حطم رقم، يلا كويس. فانا مش قادر برضه الوم المدرب لان هو عنده لعيبه كسر. والله اللعيبه دي كسر. يعني انا شفنا حاجات كويسه تطلع من المدرب. الشوط الاول هو يشيله 100%. بس برضه مش قادر الومه قوي لان هو معاه لعيبه. نروح مثلا للشناوي. الشناوي بجد خلاص كفايه كلام على الشناوي. هنروح للجزار. الجزار مش شايفه، يعني ما عملش حاجه. يعني مش عارف صخره ايه ودفاع ايه. احمد عيد يعني بص، انا ضده اول يوم هو جه فيه. وانا قلت يعني وهاجمت الاداره وكل حاجه. انا شخص بس في حاله غريبه من الميديا بتاعت الاهلي. ايه يعني انتوا قابضين؟ يعني انتوا قابضين قوي؟ في حد ممشيكوا؟ مش كده الناس. انتوا مهاجمينه عشان جون مثلا، تمام جميل مفيش مشاكل، ماتش وحش بس اوفر تمام. واحنا وانت بتجيب مين جابك ومين عملك ومش عارف ايه وبتاع ونزل هاني وعمل. لا يا جماعه، ده انتوا الطريقه دي انتوا قابضين. الطريقه اللي بتتكلموا فيها انتوا قابضين تمام. انتوا ضده من قبل ما تشوفوه. هو ما اثبتش نفسه. جميل عمل ماتش وحش حلو، بس ياما راح هجوم كتير عملوا ماتشات اوحش وما حصلش هجوم بالطريقه دي. فانتوا قابضين. انا ابصم بالعشره ان انتوا. يوسف بالعمري دخل تروب في الصدام مع الاداره بدري قوي. صدام ما منوش فايده دلوقتي. صدام ملوش لازمه. تروب بدا يطلع تصريحات ان هو لسه ما خدش على الفريق وبتاع، مع انه مثلا الواد الانجولي لسه جاي مهاجم انجولي. نكته بقى، نكته النكته مكتوب في عقده ان هو حقيه الشراء لو جاب 15 جول. احنا هداف الدوري ب 15 جول. يعني هداف الدوري بتاعنا بيوصل 15 جول. تريزيجيه اللي انت دافع له 100 مليون ده جاب لحد دلوقتي 6 في نص وشويه. طبعا انتوا بتتكلموا في حاجات بعيده قوي. والله الواحد زهق من العبث الكروي اللي بيحصل. يمكن الحسنه اللي كريم عملها من فتره ان هو ما عادش بيتابع الدوري. خلاص هو شد خط على الدوري المصري. حتى انا اتفرجت على ماتش مصري والزمالك اخر تلت ساعه. المصري فريق ايه يا عم؟ مش ناوي تفرح جمهورك بجد والله؟ يعني عندك جمهور كده، ما تفرحوا يا عم. ايه رايك يا عم؟ هات يا عم، هات ناس كده والناس نفسها تفرح. ده انت لما طلعت لنهائي كاس الرابطه الدنيا كلها قلبت اخضر وخسرت يا اخي. فرحوا الناس دي بقى لها 30 سنه، يمكن فوق ال 30 سنه ما تفهمش يعني ايه واحد يكسب بطوله. فرح يا عم. انت عندك فريق واقع بتلعبه، فريق واقع، اسامي واقعه، الدنيا كسر وبرضه خسران. المفروض تتعدم. ايه المفروض تتعدم؟ يعني هيعملوا لك ايه اكتر من كده؟ سموحه وبيراميدز اللي خلصان من شويه. بيراميدز تاني. بيراميدز وانا بقولها من موقعي ده، بيراميدز هيرجع تاني زي ال10 سنين اللي فاتوا او ال7 8 سنين. هو اصبح فريق بيخش صفقات لاجل ان هو يرازق النادي الاهلي تمام. لما شايل الفكره دي من دماغه سنتين اخد بطوله وعمل فريق محترم. دلوقتي هو رجع تاني للنغمه بتاعته. خلاص تمام، هيرجع تاني
تاني ان هو هيفضل كده الفريق الذي يناقش في النادي الاهلي في الصفقات فقط لا غير. بس ده الفريق ده هيبقى ده مهمته ومفيش اي لازمه تاني له في الحياه. وماتش المصري وماتش الزمالك وكهرباء اسماعيليه 2-1 شوط اول، ما اعرفش ايه اللي هيحصل فيه. بنسبه كبيره الزمالك يعني ممكن يتعادل ومش هتبقى مفاجاه يعني، بس هو بنسبه كبيره الزمالك. نروح لاخبار. الحمد لله ان حمزه عبد الكريم ابتدى يتدرب دلوقتي مع برشلونه بعد ما مضى. وبالنسبه بقى للصفقات يعني حمزه عبد الكريم الحمد لله طلع من النادي الاهلي الحمد لله بعد ما مضى. نروح في صفقتين تانيين. خلاص ديانج قاعد. ديانج لما كان جاله عرض من فالنسيا النادي الاهلي خنق على العرض، مع انه يعني 6 شهور وانت مش هتشم منه جنيه. يعني انت ال6 شهور الجايين انت مش هتشم منه جنيه. تمام خلاص هو كده قاعد معانا رسمي فانت مش هتشم جنيه. يا اخي سهل، خد 100,000 خد 200، وفر مرتبه وخد اي حاجه. اي راجل مش هيجدد لك وهو كده ماشي ياخد يعني. لا اخنق في العرض. الناس دارسه دبلوم صنايع، ده مش طريقه تفاوض. وتروح لعبد القادر اللي برضه ربنا كرمه ومشى وراح الوقر العراقي ده، برضه خنقوا في العرض لحد ما. انتوا عايزين ايه؟ الناس دي ماشيه ببلاش، ماشيه خلاص ببلاش، عايز منها ايه؟ ولا حاجه. هو انا ما بقاش متكيف الا لو انا ما خنقت. ربنا يعدي الايام دي والله، عشان الواحد زهق واتخنق من اداره مستر الخطيب اللي ما فيش منه اتنين، اللي ما نقدرش نستغنى عنه، الحامي حمى الوطن وحامي حمى التاريخ وحامي حمى النادي الاهلي، واللي ما ينفعش يتساب من على الكرسي، واللي عمل مسرحيه ان هو ماشي والناس نزلت تسقف له. يا اخي ده انت يعني ربنا يبعدنا عنه. المهم نروح للدوري السعودي. عندنا كريستيانو رونالدو عامل قلبان هناك هو ونادي الاتحاد. بس نادي الاتحاد كان عرض على بنزيما، قال لك ببلاش، فراح مين اشتراه؟ راح للهلال. فكريستيانو حس ان هو لا احنا كده الدوري موجه بس الفريق واحد يعني، فاهم؟ خد بالك يا حاج عفيفي، تقدرش تقولها طبعا هناك دي عشان يحصل لك زي ما حصل في قبل كده وطلعت اعتذرت وعيطت. طبعا انت ايه، طبعا طنشت اليومين دول، بس طبعا تعرف تقولها في النادي المصري، ولو التجربه نجحت غيرك هيشتريه والدوري موجه. بس عايزين صداع، عامل صداع، عامل نوش وعامل صداع ووراك قطيع يقرف. انتوا كلكم تقرفوا والله. المهم كان عندنا ايه والله، ارسنال كسبت برضه. اتفرجتش الصراحه على الماتش بس انا فرحان للارسنال يعني. فرحان للارسنال برضه كسبت ورجعت تاني فرق دلوقتي بقى 6. يا رب يا رب تخلصوا وتاخدوا بطوله بقى، بطوله الدوري. بقالكم 92 سنه ما خدتوهاش يعني، يا رب نخلص. بس والله ده يعني حتى والله الواحد ما عادش عنده خلق ان هو يتكلم، حاسس بقرف. يعني لو انت وصلت لحد اخر الدقيقه، ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، فعل زر الجرس، تعمل حاجات حلوه.